تبعو تشوف التعليق اخاوتي ينرفوك تبع. على بالك بلي الناس تلعب بذري صغير ذري صغير ذري صغير طلعوه يلعب في ال seniors في الأ في l'équipe nationale اللي هو لامين جمال. ودوك راه كاين في المنتخب الفرنسي déjà عندنا من قبل كيليان مبابي طلعوه ذري صح صغير الارجنتين قراها. ودوك راه كاين تيشيري ذاك دوي هذاك اللاعب الموهوب دوي. الناس راهي طير عندهم les jeunes. الانجليز مطلع فودان ذري صغير مطلعاتو ومازال لحد الان يلعب مستدعى. حنايا joueur عندنا فايد 10 سنين ما بانش joueur. déjà من وقت بالماضي طلع بوداوي ما كاش اللي يزيد طلع jeune. بالماضي على الاقل كان يستدعي عموره يحطوه في البونك هذا ما استدعاش كاع بولبينا. يا جماعه هضروا الصح ما ديش تهدر لي لغه الخشب تاع التلفزيون. وانا كي راني ندير الفيديوهات ماشي راني نحوس على شهرة ولا انا ما نسمعش التلفزيون راني نحوس نهدر الحقيقه. الناس الحقيقه اللي مش تهدر راني نهدر فيها انا.